السلام عليكم الاخوه والاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في هذا العدد الجديد والحلقه الجديده من قناه ديالكم مصدر الخبر. اذا كيف من العاده الاخوه والاخوات دائما اننا نجيب لكم اخر المستجدات. يوم امس فرحه عارمه بالمغرب بعد الفوز على المنتخب المصري بنتيجه قويه جدا 6-0 واحراز ديال الميداليه البرونزيه. ايضا هذا الموضوع الاول غنحاولوا نطرقوا عليه بكل تفصيل. غادي نشوفوا ايضا دائما الجاره الشرقيه الجزائر والرد ديالها على الاعتراف الفرنسي بمغربيه الصحراء، وعندنا بعض الفيديوهات الاخوه الاخوات غنحاولوا ندرجوا لكم في هذه الماده الاخباريه. نذكركم بالاشتراك معنا في القناه وفعلوا جرس الانذارات باش ينتشر هذا الفيديو على اوسع نطاق. شكرا لكم اخواني اخواتي، ونمر مباشره الى التفاصيل. إذن كيف ما قلنا إخواني أخواتي، فيوم أمس المنتخب الوطني الأولمبي يقسو على نظير ديالو المصري بسداسية. كان الأداء وكان بطبيعة الحال الأهداف بشكل اللي هو كبير وكبير جدا. تمكن المنتخب الوطني لأول مرة في تاريخ الأولمبياد من الإحراز ديال هذه الميداليه البرونزيه، ومن طبيعه الحال فهذا راجع من طبيعه الحال العمل اللي كتقوم به الجامعه الملكيه لكره القدم والاطر الوطنيه. غادي نحاولوا نرجعوا لهذا اللقاء بكل تفصيل الاخوه الاخوات. فكيف ما شفتوا فالمنتخب المصري كان غائب طوال هذه المقابله. ما ننساوش بان مصر عندها منتخب اولمبي اللي هو في المستوى الكبير، لكن الارهاق تمكن منهم حيث لعبوا لقاءات قبل من اللقاء ديال المنتخب المغربي مع الباراغواي والمنتخب الفرنسي، وكانوا بالاشواط الاضافيه، الشيء اللي فقدوا فيه اللياقه ديالهم بطبيعه الحال. وهذا ما كيقللش من طبيعه الحال من القوه ديال المنتخب الوطني المغربي، لكن هذه كانت من بين اسباب الانهيار الكامل من طبيعه الحال للمنتخب المصري. شفنا اداء رجولي بطولي من مختلف اللاعبين من طبيعه الحال، راسهم رحيمي اللي تمكن من الاحراز ديال هداف البطوله واحسن لاعب من طبيعه الحال. حكيمي سجل هدف رائع. يعني المجموعه ديال اللاعبين اللي قدموا مستويات كبيره وكبيره جدا، والحارس محمدي كذلك. اذا فالقيمه السوقيه ديالهم غادي ترتفع من بعد هذه الاولمبياد، وغادي يكون بطبيعه الحال المستقبل باهر هاد اللاعبين اللي مازال في اقل من 23 سنه غادي يمشيو لاكبر الانديه، خصوصا ريشارلسون اللي بقى الان مجموعه من الانديه كتحاول باش تاخذوا من نادي ريمس فين كاين، فعطاو من طبيعه الحال المبالغ اللي هي كبيره عكس فالمبلغ اللي كان كيساوي ريشارلسون ما كانش في المستوى الكبير، لكن بعد الظهور ديالو الان فضاعفت القيمه السوقيه ديالو بشكل اللي هو سريع للغايه. اذا فرحه عارمه باحراز المغرب الميداليه النحاسيه، لكن كتبقى دائما داك الشوق ديالنا اللي كنا كنحاولوا نلعبوا على الميداليه الذهبيه، لان عندنا جيل فيه المقومات كامله باش يحرز الميداليه الذهبيه. وكنشوفوا بانه احسن منتخب الان اولمبي كان في دوره باريس، لولا بعض الاخطاء البسيطه من قبل بطبيعه الحال المدرب سكيتيوي اللي ما عرفش كيفاش يتعامل مع المقابله ديال اسبانيا، والغياب المؤثر اللي بان بطبيعه الحال ديال بلال الخنوس. اذا هذا بالنسبه للموضوع الاول. فهانئا مره اخرى للمنتخب الوطني المغربي بالاحراز ديالو المركز الثالث، وحظ سعيد للمنتخب المصري في قادم المواعيد. الجزائر اخوه الاخوات بعد الاعتراف الفرنسي غادي نجي للموضوع الثاني. ردات على فرنسا بعدم القبول ديالها مجموعه ديال المهاجرين اللي كانت ترحل من فرنسا عبر رحلات خاصه الى الجزائر. كيفاش؟ فمجموعه من يعني اللي ما عندهمش الاوراق في الجزائر او الاقامات اللي تم الترحيل ديالهم بالتنسيق مع السلطات الجزائريه. بعد الاعتراف الفرنسي الاخير بمغربيه الصحراء سحبت الجزائر السفير ديالها، او لا بالاحرى قلصات من التمثيليه ديالها، حيت ما سحبتش وانما قلصات من التمثيليه حيت ما تقدرش تقطع بصفه نهائيه. والان اصبحت تضغط على فرنسا من هذه الورقه ديال اعاده المهاجرين الغير شرعيين الى فرنسا لان ما قبلتهمش ورجعتهم في الطائره اللي جابتهم. اذا فهذا نوع من الضغط على السلطات الفرنسيه، لكن الرساله كانت واضحه من الرئيس ماكرون الى جلاله الملك بذكرى عيد العرش المجيد، وقال فيها بان هذا موقف فرنسي دائم وغير متغير بطبيعه الحال، لانه كنعرفوا كيفاش ان الجمهوريه الفرنسيه ففيها قرارات اللي كتكون قرارات سياديه وما كتغيرش بتغير الحكام، وبالتالي فهذا القرار ديال مغربيه الصحراء فهو قرار لا رجعه فيه. وكيف ما عرفت الجزائر ذلك، فمجموعه من الدول الان
أصبحت مستعدة لتقديم هذا القرار ديال الحكم الذاتي كواقع سياسي بطبيعة الحال وحل دائم لهذه القضية ديال الصحراء المغربية اللي طولت كثيرا في أروقة الأمم المتحدة، ويعني بدون كيف ما قلنا نتيجة اللي هي كانت مرضيه للمغرب. وحاول المغرب باش يحل هذا المشكل بتقديم ديال الحكم الذاتي اللي اصبحت الان القاعده الوحيده من اجل تسويه هذا النزاع المفتعل اللي دايرينه الكبرانات. وحنا كنعرفوا الكبرانات فما عندهمش اهميه في هذا الموضوع ديال البوليزاريو، ولكن هما كيحاولوا يغطيو على الاخفاقات الكثيره والكثيره جدا بالجزائر، طوابير وما الى ذلك. فهما كيخترقوا عدو مصنوع بطبيعه الحال من وهم باش يلهوا به الشعب الجزائري. غادي نشوفوا اخواني اخواتي في واحد الفيديو انبهار ديال واحد الجزائري اللي تكتشف بان السيارات المستورده من الاتحاد الاوروبي كلها مصنوعه بالمملكه المغربيه، وكيندهش بشكل اللي هو كبير وكبير جدا. ونخليكم تابعوا هذا المقطع الفيديو الاخوه والاخوات ومن بعد رجعوا لتتمه الحلقه. السلام عليكم خواتنا العزاز، مرحبا بكم عند فيفر سيرفيس فرندا. اليوم عندنا هذا الكليو 5 تي سي او، جات عندنا بريمي فيدونج تاعها، هذا اول فيدونج بنديروه. اليوم ما غاديش نحكوا على نوعيه الزيت ولا على السيارات ولا على، بغينا نحكوا على المشكل تاع السيارات في الجزائر. يعني كل السيارات اللي راهم يجونا موان 3 يعني اللي جايه من المانيا ولا من فرنسا ولا من اسبانيا، يعني لاحظنا فيهم واحد الحاجه، كل قطع الغيار تاعهم ميد ان موروكو. يعني المغرب يصنع السيارات ويصدرها من اوروبا، ومن اوروبا نشروهم حنا. يعني حتى الفيترا ويل، فيتراير، فيترا غازوال، انا نجبدوهم نصيبوا بريمي فيتر تاعها الاول مخدوم في المغرب. وغادي نوري لكم هذا المثال، هذا فيترا الويل كليو 5 تي سي. اذا نتوما شفتوا الاخوه الاخوات، فانبهار ديال هذا الجزائري لما حاول بانه يكتشف هذه السياره ديال رونو، هذه مجموعه من لي بيس او مجموعه من الاجزاء كلها مصنوعه في المملكه المغربيه. فهذا انبهار كبير وكبير جدا. عندو تعرفوا بان المغرب هو رائد في الصناعه ديال السيارات بطبيعه الحال، وكيحاول انه يتربع على العرش ديال صناعه السيارات في العالم، ولمن يوم من الايام يكون في الصداره، بحيث انه يصدر المنتوجات ديالو الى الاتحاد الاوروبي كامل، الى الصين، الى يعني مجموعه من الدول اللي كتستورد من المملكه المغربيه هذه السيارات اللي كيتم الصنع ديالها في المملكه المغربيه والتجميع ديالها. فهذا فخر كبير بطبيعه الحال للمملكه المغربيه ولهذا التطور اللي كتشهدوا في هذه السنوات القليله الماضيه بطبيعه الحال، والمستقبل المزدهر ان شاء الله اللي غادي يكون في بطبيعه الحال في المملكه المغربيه بقياده جلاله الملك محمد السادس. اذا الاخوه الاخوات، هذا كل ما لدينا في هذه الحلقه. المرجو منكم بطبيعه الحال الاشتراك معنا اذا كنتم مازال ما فعلتوش الاشتراكات ديالكم في القناه ديال مصدر الخبر باش تكبر العائله. دعمونا بالتعاليق البناءه باش نزيدوا نطوروا من الاداء ديالنا. شكرا لكم اخواني اخواتي، والى حلقه قادمه بحول الله.